السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 9 بارتي 9 من سلسلة شروحات المادة ديال الميكرو ايكونومي، الدرس ديال لو بروديكتور الخاصة بالسيمستر الدر. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نكمل ليكسبليكاسيون ديال الكور، وغندخل في واحد لابارتي اللي تري امبورطونت في البارتي ديال البروديكتور في الميكرو ايكونومي، هو ليكيليبر دو بروديكتور. يعني كيفاش نحدو ليكيليبر دو بروديكتور، سيتادير لي شوا اوبتيمال ولا لي كونتيتي دو فاكتور دو برودكسيون اوبتيمال اللي يقدروا انهم يماكسيميزو ولا مينيميزو لي ماكسيميزو لا برودكسيون ديال البروديكتور ولا مينيميزو لي كو ديال البروديكتور. دونك بالنسبه للكيليبر دو بروديكتور كاين عندنا دو ميثود اللي هما ميثود الجبريك بطبيعه الحال باش نقدروا نحدوا ليكيليبر دو بروديكتور. اول حاجه غنبداو بلا ميثود دو تي ام اس تكنيك il sur cas. La méthode de la TMS. بالنسبه لا méthode de la TMS كنلقاو دو بروغرام، كاين البروغرام دو ماكسيميزاسيون اي لو بروغرام دو مينيميزاسيون. الماكسيميزاسيون ديال لا برودكسيون، يعني البروديكتور لوبجيكتيف ديالو انه يماكسيميزي البرودكسيون، يوصل اقصى درجه ديال لا برودكسيون، ولا يمينيميزي لي كو ديالو. هو دوزيام بروغرام دو مينيميزاسيون. نبداو دابا ان شاء الله اليوم بروغرام دو ماكسيميزاسيون. Programme de maximisation, le producteur cherche les quantités de facteurs de production qui maximisent sa production. يعني البرودكتور كيقلب على هذيك لو كونتيتي دي فاكتور برودكسيون، يعني شحال ديال ال وشحال ديال كا اللي يقدروا انه يماكسيميزي لي لا برودكسيون ديالو. دونك كيفاش كنخدموا بروغرام دو ماكسيميزاسيون بالنسبه لا ميثود ديال تي ام اس بالنسبه ليكيليبر برودكتور. دونك على ليكيليبر كنخدموا هاد النظام هادي، كيكون عندنا لو تي ام اس تكنيك il sur K اللي كيساوي لا برودكتيفيتي مارجينال دو ال على برودكتيفيتي مارجينال دو كا كيساوي بي دو ال على بي دو كا، سو كونترانت ان لو كو كيساوي ال بي دو ال زائد كا بي دو كا. دونك هذه كتسمى لا فونكسيون اوبجيكتيف، سيتادير لوبجيكتيف ديالو هو انه يماكسيميزي لا برودكسيون ديالو، وهذه لا فونكسيون كونترانت يعني انه يقلب على انه يماكسيميزي لا برودكسيون ديالو، ولكن سو كونترانت ديال بلو كو اللي عنده، يعني بهذاك لو بيدجي اللي عنده. دونك كنخدموا هاد النظام هذه. دونك ان شاء الله غنخدم معكم واحد الابليكاسيون باش تشوفوا كيفاش كنخدموا هاد لا ميثود هذه. دونك هنا كيعطونا واحد لا فونكسيون دو برودكسيون. دونك عطاني واحد لا فونكسيون دو برودكسيون باغ اكزومبل ك كتساوي اف ال ك، لي فاريابل هما فاكتور ترافاي و فاكتور كابيتال، ايغال ال أس 2 ال او كاري ك. دونك هذه هي لا فونكسيون دو لا برودكسيون. الكيستيون اللي قالوا لنا هو انني خاصني نحدد لي كونتيتي دي فاكتور دو برودكسيون ديكيليبر ولا لي كومبينيزون ديكيليبر سي لو كو كيساوي باغ اكزومبل 80. عطاونا لو كو يساوي 80 بي دو ال près de facteur travail égale à 8 et près de facteur capital égale à 7. Donc première chose اللي كنشوف هو انهم عطاوني القيمه ديال لوكو. اون فوا كيعطوني القيمه ديال لوكو راه هذا بروغرام دو ماكسيميزاسيون. مي كيعطونا لوكو سي ان بروغرام دو ماكسيميزاسيون، مي ما كيعطوناش لوكو، كيعطونا غير هاد كي شحال كتساوي، يعني كيعطونا كي كتساوي واحد القيمه، هذاك بروغرام دو مينيميزاسيون. دونك هنايا غنخدموا بلا ميثود دو لا تي ام اس. دونك قلنا ليكيليبر بروغرام دو ماكسيميزاسيون، دونك كيكون عندنا لو تي ام اس. دونك تيكون عندنا لو تي ام اس تكنيك L sur K égale la productivité marginale de L à la productivité marginale de K égale P de L à la P de K. هذه la fonction objective sous contrainte أن C كيساوي L P de L زائد K P de K. دونك كتبنا لا فورميل ديال هاد السيستم اللي غادي نخدمو. دونك نحسبو. دونك اول حاجه غنبداو بها نحسبو لو تي ام اس
technique TMS technique L sur K. Donc نحسبوا TMS technique L sur K. Donc نحسبوا la productivité marginale de L. شنو هي la productivité marginale de L? La productivité marginale de L هو la dérivée de la fonction de la production par rapport à L. شفنا هذا ما خدمت لكم TMS. قلنا شنو كنديروا؟ قلنا هاد L هي اللي كتشتق كتبقى كونستون. productivité marginale de L هي اللي كتشتق كتبقى كونستون. دونك L أس 2 شنو هو الاشتقاق ديالها؟ هو 2 L. دونك غيخرج لينا 2 L K. هذا هو البرودكتيفيتي مارجينال دو L. 2 L K. ابخي نحسبوا لا برودكتيفيتي مارجينال دو K. العكس كنشتقوا غير K. L كتبقى كونستون. دونك الاشتقاق ديال K هو واحد. دونك بقات لينا L أس 2. شنو كيساوي؟ بي دو L راه كنعوضوها ب 8 و بي دو K راه كنعوضوها ب 7. ولوكو راه كنعوضو السي هي 80. دونك هنا راه كنعوضو هاد السي هي 80. ال هو راه كنقلبو عليه. بي دو ال عطاوها لنا يعني 8 ال كا راه كنقلبو على بي دو كا عطاوها لنا. دونك زائد 7 كا. دونك شنو كنديرو دابا؟ نجبدو كا بدالة ال هنا وهنا. دونك نبسطو هكا. هنا ممكن انني نختزل ب ال. دونك غتبقى ليا 2 كا على ال كتساوي 8 على 7. وهذه 80 كتساوي 8 ال زائد 7. دابا خاصني نجبد ك بدالة ال شحال كتساوي باش نقدر نعوض ك هنا ونقدر نجبد القيم ديال ال وديال ك. دونك حنا واش غندير جداء الوسطين بجداء الطرفين. يعني 2 ك في 7 هي 14 ك و ال غنضربها في 8 يعني 8 ال وهنايا 80 كتساوي 8 ال زائد 7 ك. دونك هنا كنقلبو على ك. دونك ك شحال تساوي؟ نشد هاد 14 نقسم على هذه هي 8 على 14 ال. دونك هنا 80 كتساوي 8 ال زائد 7 ك. هذه نقدر نبسطها. نقدر ندير ليها 4 على 7. دونك ك كتساوي 4 على 7. دونك راه هنايا اختزلت بجوج ال. دونك شنو غنديرو؟ جبدنا قيمه ديال ك. دابا هاد ك نعوضها ب 4 على 7 ال. هنا ك نعوضها على 4 7 ال. دونك هي 80 كتساوي 8 ال زائد 7. دابا غير هاد ك نعوضها ب 4 على 7 ال. دونك 4 على 7 ال كنعوضو غير هاد ك. دونك هنا 7 غتختزل مع 7. دونك شحال يبقى لينا؟ دونك نكملو. دونك هاديك ك غنخلوها ما نمسوهاش. دونك ك كتساوي 4 على 7 ال و 8 شحال كتساوي؟ دونك عندنا 8 ال زائد 4 ال. دونك هي 12 ال. دونك هي 12 ال. دونك هذه شنو كتساوي؟ كتساوي ان ك كتساوي لنا 4 على 7 ال. وهنايا غنجبدو ال. هنا كنقلبو على هاد ال اطوال كتسمى لو شوا اوبتيمال. دونك ال غنشدو هادي نقسموها. دونك هي 80 مقسومه على 12 هي ال. دونك حنا بغينا ال. ها هي ال ممكن تسموها ال اطوال. دونك نحسبو دابا. دونك ك كتساوي 4 على 7 ال. و بوغ
ال ايطوال نحسبوها نشدو 80 نقسموها على 12 غتخرج لينا 6.66. دونك ال ايطوال تساوي 6.66. دونك كتكافئ. دونك شنو غنديرو؟ غنشدو هاد ال نعوضو هنايا ها هي ب 6.66. دونك ك ايطوال هادي كتسمى ك ايطوال لو شوا اوبتيمال بالنسبه للفاكتور كابيتال. دونك هي 4/7 نضربوها ب 6.66. وبالنسبه للاطوال راه كتبقى هي حسبناها 6.66. دونك كاطوال نحسبوها نديرو عمليه حسابيه. ها هي 4/7 مضروب في 6.66 تخرج لنا 3.8. شفنا 3.8. وبوغ الاطوال راه ديجا حسبناها هي 6.66. دونك هادو هما لي بوين ديكيليبر، لي كونتيتي ديكيليبر، لو كومبينيزون ديكيليبر. دونك نقولو ليكيليبر. شنو هما لي كونتيتي لي كي اسيوري ليكيليبر؟ هما ال ايطوال ايغال 6,66 et K étoile égale 3,8. دونك هاد البروديكتور هذا باش يقدر انه يماكسيميزي لا برودكسيون ديالو بهاد لوكو اللي هو 80 خاصو يستعمل 6.66 من الفاكتور طرافاي و 3.8 من الفاكتور كابيتال. ابخي كيقدروا يقول لكم واحد السؤال كيقول لك كالكولي ولا ديدوير لا برودكسيون توتال ولا البرودكسيون ماكسيمال، ممكن تنسموها لا كونتيتي. شنو كنديرو؟ كنشدو هاد ال ايطوال وكا ايطوال كنعوضوهم هنا. كا ايطوال كنعوضو ال بالقيمه 6.66 وكا 3.8 وكنحسبو. دونك كنديرو 6.66 2 مضروبة في 3 مضروبة في 3.8. دونك الكونتيتي توتال ولا الكونتيتي ماكسيمال كتخرج لينا 168.5. دونك هاد البروديكتور بداك لوكو اللي عنده اللي هو 80 باش يقدر يماكسيميزي لا برودكسيون ديالو خاصو يستعمل قلنا 6.66 من الفاكتور طرافاي و 3.8 من الفاكتور كابيتال باش يحقق واحد البرودكسيون ماكسيمال اللي هي 168.5. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون ديال ليكيليبر دو برودكتور الحاله الاولى ديال بروغرام دو ماكسيميزاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل عندي لكم بروغرام دو مينيميزاسيون، وابخي نشوفوا لا ميثود دو لاغرانج حتى هي بروغرام دو ماكسيميزاسيون بروغرام دو مينيميزاسيون، وابخي دوك الحوايج اللي بقاو اخرين في الكور. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون، والى اللقاء في الفيديو المقبل باذن الله تعالى.